أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء اليوم، بدبختی سے نجات دلانے والی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ذا الجلال والاکرام ویا ذا الطول والانعام، لا إله إلا أنت زهر العجين وجار المستجرين وأنس الخائفين. إني أسألك إن كنت في أم الكتاب شقيا أن تمحو من أم الكتاب شقائي وتثبتني عندك سعيدا. أن تمحو من أم الكتاب شقائي وتثبتني عندك سعيدا. وإن كانت في أم الكتاب مخروما مقترا علي في رزقي، أن تمحو من أم الكتاب هرماني وإقتاري وارزقني واثبتني عندك صعيدا موفقا وإقتاري وارزقني واثبتني عندك سعيدا موفقا للخير كله. دعا دوبارہ سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ذا الجلال والإکرام یا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت زهر العجين، لا إله إلا أنت زهر العجين وجار المستجيرين وأنس الخائفين. إني أسألك إن كنت في أم الكتاب شقيا
أن تمحو من أم الكتاب شقائي و- وتثبتني عندك صعيدا. وإن كنت في أم الكتاب محروما مقترا علي في رزقي أن تمهو من أم الكتاب هرماني أم الكتاب هرماني وإقتاري وارزقني واثبتني عندك صعيدا موفقا للخير كله. آمين. آمنت بالله صدق الله العظيم.